يا سيكا، انا عمال اتحايل عليكم من بدري. ايه شغل العيال ده؟ شغل عيال يا دياب. الباشا عايز يبيع البيت اللي ابونا ربنا فيه. هو فين البيت ده اصلا؟ ده كبير السنه ويقع. يا جدعان ايه شغل نقل ونقير ده؟ ما تهدوا بقى وصلوا على النبي. خلاص بقى. ميمي انهي الحوار ده؟ مفيش حوار. ده عايز يجيب لي واحد غريب يشاركني جوه البيت. عشان انت راكب دماغك وبتمشي كلمتك من غير ما تشاور حد. مشي كلمتي يا سيكا. عارف ليه؟ عشان ابوك وامك لما ماتوا وسابوك عيل صغير في المدرسه ما شاورتش حد. لما قمت بيك انت وعمتك وسماح ما لقيتش حد اشاوره. لما كنت كل شويه تجيلي مليون مصيبه ما لقيتش حد اشاوره. فهمت ليه يا حمار؟ وانا عمري ما انكرت ده. لا لما انت عمرك ما انكرت ده، عامل دوشه ليه؟ يعني انت زي دي وعاجبك المنطقه اللي احنا عايشين فيها دي؟ مش عجباني ولا حاجه. ونفسي امشي منها النهارده قبل بكره، بس اعمل ايه؟ واللي عايز يعمل حاجه يعملها من جيبه، مش من عرق ناس تانيه. يعني ابويا لما عرف البيت ده عرق علشان مين؟ مش علشاننا؟ عشانكوا بس عشان اللي ممكن كلكم في بيت واحد، مش كل واحد يبيع نصيبه ويخلع. افهم يا سيكا، البيت ده قيمته مش في شكله ولا حتى من الفلوس اللي جايه من وراه. البيت ده طول ما هو واقف انتوا كمان هتفضلوا واقفين على رجليكوا. ملوش لازمه الكلام يا دياب. مات الكلام. اخويا وابن ام ابويا عايز يقطع نفسه مني. انا ما قلتش الكلام ده يا رايق. مش بالكلام، بالافعال. مالك يا اخي في ايه؟ جاي كده متشملل من بره ومش عاجبك عيشه اهلك، عايز تبيع وعايز نصيبك وعايز تسافر. مالك يا اخي في ايه؟ ما تظبط يا ديب انا عاوز اللي اصلح لينا. اسمع كلام اخوك، البيت ما يتباعش. ايه؟ عايز تجيب لاخوك شريك؟ حد يشاركه في ملكه ويقول له ايه؟ راسي براسك؟ ينفع الكلام ده؟ عايز تعمل في اخوك كده؟ في ايه؟ ما ترد يا زكي. لا يا ديب مش عاوز ده يحصل. الله، امال فين المشكله بقى؟ ولا مشكله ولا اي حاجه. انا بس لما سمعت فلوس البيع دماغي لفت. بس انا برضو فلوس الدنيا كلها مش هتخليني ازعل الرايق مني. حقك عليا يا رايق، متزعلش مني. انا اسف. خلاص يا سيكا، انت اخويا حبيبي برضه. ابيع لك ياض البيت عشان ترتاح. خلاص بقى، صلي على النبي. خلاص. يعني ايه يا مديحه طلع ما يعرفلوش سكه؟ ايوه بس انا هروح للست اللي اداني عنوانها. بقول لك يا مديحه، انا مش عايزاكي تحطي امل كبير على الموضوع ده. ليه يا مدام؟ يعني احنا لسه ما نعرفش اذا كان عايش ولا لا، ولو وصلتي له هيقابلك ازاي. فمش عايزاكي تتعشمي قوي يا مديحه، عشان لو ربنا ما رادش ما تتصدميش يا حبيبتي. اتصدم؟ هو في صدمه اكبر من ان واحد يبقى بايت في حضنك طول الليل وتصحي ما تلاقيهوش جنبك وما تعرفيلوش سكه؟ ولا في صدمه اكبر من ان ابنك الوحيد يبقى عايش طول عمره بيهينك وبيجرحك، وما كانش بالكلام يبقى ببصة عينيه هو فاكر انك جبتيه من الحرام؟ ما تقلقيش عليا يا مدام، انا خلاص اتعودت على الصدمات من زمان. بس يا ستي سمع سيره الخلفه من هنا وكانه ركبوا 100 عفريت وبيتني عندهم. يا بت انت هبله يا بت، الحاجات دي ما بتجيش كده. امال بتيجي ازاي يا فلح؟ خمين. هو ده حد يعرف يخمه؟ وانت تايهه عنه يا جيجي؟ ده بيديني البرشامه يختي بنفسه كل ليله. خلاص يبقى تشغلي سلاح الزن يا بت. الزن على الودان امر من السحر، وفي الاخر اكيد هيزهق. انا شاكه يا بت في المدعوق بتاعك يكون هو اللي مقومه. لمي يا بت بدل ما لمه. الم مين يا اختي؟ هو ده حد عارف يلمه خالص؟ بالحق عملتوا ايه في موضوعكم يا منيله؟ ما عملناش حاجه، جه ضحك عليا بكلمتين وانا في الاخر برضو زي الهبله صالحته. الحال زي الحال بالظبط. وهيفضل الحال زي الحال لحد امتى يا رحمني؟ علمك بقى. الله، انت تفضلي تقطميني كده؟ مش بقطمك يا جيجي، فوقي نفسك يا بت. انت بقيتيش عيله صغيره، فكك منه بقى، دوري لك على حد تاني، شوفي حالك. انت بتقولي ايه يا موح؟ ما بقولش حاجه يا اختي، انت هتاكليني ولا ايه؟ الحق عليا، هاتي الملح. انت تعرفي حاجه يا بت وما قلتليش؟ والنعمه الشريفه ابدا. عيب يا بت اما تقولي كده، ده احنا اخوات ولا ليا غيرك. طب والراي لو عارف حاجه هيقول لي؟ لو عارف حاجه هيقول لك. مالك بتتمسكني كده ليه يا بت؟ هاتي الملح. ماشي. انت فين الملح يا اختي؟ خدي. انا خايفه عليكي. انا نازله. رايحه فين؟ انت لحقتي؟ مقادة تديني اجازه نص يوم يا دوب بقى الحق عشان اشوف المعدول. سلام. يعدلها لك ويعدلها لي. عدي اتغدي يا جيجي. لا مؤاخذة يعني يا مدام لولا، مش المفروض عوني بيه كان يجي يقابلني؟ لا عمي مشغول النهارده حبتين، فقلت له خليك انت، انا هقابل الريم. طب والله كويس. ده شكل عوني بيه بيثق فيا على الاخر. ده حقيقي، بس بيثق فيا انا اكتر. عسل يا مدام والله. ميرسي.
قولي بقى عملت لي ايه في الموضوع اللي اتفقنا عليه؟ كل خير ان شاء الله. دي صوره من قرار الازاله للدور اللي طلع. ايه ده؟ بسهوله كده؟ مش المفروض ان في مهندس بيروح الموقع وبيرفع المقاسات وبيكتب تقرير والحاجات دي برضو ولا ايه؟ الكلام ده معايا حد مش مع ميمي. تصدق بالله انا اللي كاتب القرار ده بايدي، واكبر مهندس في الحي ماضي عليه. بس بسهوله برضو؟ بفلوسك برضه. طب قولي بقى هنعمل ايه بعد كده؟ دلوقتي الراجل زمان وصل له قرار الازاله، هيروح يتنطط في الحي ويعمل قرد عشان يوقف الازاله دي، مش هيعرف يبقى يقابلني. ما قداموش حل غير ان هو يجي لك ويقول لي خد المكان. ساعتها بقى هتعملي ايه؟ هقول له انا اسفه صرفت نظر. وقبل ما الدمعه تفر من عينه هقول له خلاص انا ممكن اخده منك بس مش بالسعر القديم وسيبني انا اتصرف مع بتوع الحي. هو ده. وساعتها بقى ترمي له السعر اللي انت عايزاه. طب وقرار الازاله؟ عيب عليك يا مدام، مامضي برضه في جيبي. ماشي يا راي. ماشي يا مدام، عينينا ليكي. نعمل ايه يا رب بس؟ نعمل ايه؟ تيجي نكبس على الفيلا يمكن يكون مخبي الواد هناك. يا باشا انت لو حابب نكبس على الفيلا ونطربقها فوق ونفوخ ونعمل كده، بس اكيد يعني هو مش هبل عشان يخطف الواد ويخبيه جوه بيته. صحيح ده اللي بقوله ده بقى، ده هبل. هنعمل ايه؟ نعمل ايه يا يوسف؟ ايه ده انت بس يا باشا، انا هعرف اوصل لاي حد من رجالته وهعرف ازاي برضه اقرره. طب ما طمني بس يا يوسف. حاضر يا باشا، انا هتكل على الله، عن اذنك. مع السلامه. وانا كنت بقول لك ايه صحيح؟ امك. امي. امي بقى دي ست غلبانه قوي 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 قوي، طيبه كده وملهاش في اي حاجه خالص. عارفه الستات بتوع زمان اللي هم مش موجودين دلوقتي خالص؟ هي كده بتدبق حالها بقليل وراضيه باللي هي فيه وهو عايشين الحمد لله. ربنا يخليها لك يا رب. ربنا يخليك يا رب. طالع عليها بقى ايه اليومين دول؟ انها عايزه تجوزني. كل شويه يا رب اشوفك عريس يا احمد يا ابن بطني، يا رب اشوف خلفك واعوضك يا رب. جو كده عايزه تجوزني يعني. كلها نظر، ست بتفهم والله. مين امي؟ طبعا كلها نظر، مش امي. وانت بقى بتقول لها ايه لما هي بتقول لك كده؟ لا عادي، اما الاقي بنت الحلال. ايه مالك؟ انا قلت حاجه وحشه؟ طيب خلاص انا بهرج معاكي. خلاص بقى بهرج معاك يا شمال، في ايه؟ الله. على فكره انا بموت وافرفر من جوه كده لما الاقيكي مقموصه وضرب الوش. بقول لك ايه يا شمال، مش هتوريني شعرك بقى؟ ده بعيدة. طيب خلاص في ايه؟ طيب استني. يا ريتنا كنا افتكرنا مليون جنيه وامي جت على السيره. ايوه يا اما. ايه؟ طب انا جاي حالا، سلام. في ايه؟ ابويا تعب وقع من طوله في الشارع. يلا شيماء. ما تقلقش ان شاء الله هيبقى كويس. انا يا ستي ابتديت من الصفر، من تحت الصفر كمان. سافرت اوروبا وما سبتش ولا شغلانه ما اشتغلتهاش. شلت شنط في اوتيلات، اشتغلت في مطاعم، في بارات، محلات لبس، لحد ما ربنا كرمني وعملت لي قرشين. قمت فتحت لي مطعم صغير انا وثلاثه اصحاب. الدنيا مشيت معايا، قمت استقليت وفتحت لي بار لحسابي. قلت حلو قوي كده، بلدي اولى بيا. قمت رجعت على مصر على طول. بس يا ستي ادي الحكايه. جميل قوي ان الواحد يبقى عنده هدف، والاجمل منه انه يقدر يوصل له. بس ده برضه هيخليني اسالك سؤال، اشمعنى مشروع البلاي ستيشن؟ انا اتعلمت ان الواحد لما يحب يعمل فلوس لازم يشتغل حاجه جديده. وموضوع البلاي ستيشن ده مش موجود كتير منه في مصر، حتى لو موجود مش هيتعمل بالستايل اللي انا عاوزه. برافو عليك. برضه انت خريج ايه مستر سيد؟ مش هرد عليكي الا لما تشيلي كلمه استاذ. وتسمحي لي ان اقول لك اروى من غير اي القاب، ده احنا بناكل عيش وملح مع بعضينا. اوكي. خريج ايه؟ تجاره. انا قلت كده برضه. ليه؟ شكلي ورق بنكنوت ولا ايه؟ لا مجرد توقع. طب انا من ساعه ما شفتك وانا نفسي اسالك سؤال. يس بليز. يعني ايه اروى؟ يا بابا أرجوك سيبني أقنعك أو تقنعني. أنت قاعد عندك في مصر بتعمل إيه؟ كل الجرايد والتلفزيونات مالهاش سيرة غير إن إسلاميين هيمسكوا الحكم ويضطهدونا. أنت بتضحك على إيه بس يا بابا؟ بس الكلام اللي أنت بتقوليه ده بيضحك يا هايدي. ما احنا طول عمرنا عايشين وشنا في وش المسلمين وبناكل من طبق واحد، حصل إيه يعني؟ ده كان زمان، أيام ما كانوا محجمينها. عندك أحداث ماسبيرو والمقطم ومبابة. فاضل إيه كمان عشان تحس وتفهم؟ يا بنتي ما تسمعيش كلام أي حد لا عايش ولا شايف بعينين هنا. كل الكلام اللي بيقولوا لك ده بخوفوكوا بيه ومش كله مظبوط.
وكل حكايه من اللي انت حكيتيهم دول ليها ظروفها الخاصه، مش اكتر من كده. طب سيبك من كل ده، انت مستريح من القعده لوحدك؟ مين بيخدمك؟ مين بيعمل لك حاجتك؟ يا عايدي، دلوقتي بتساليني مين اللي بيخدمني؟ ما خلاص انا اتعودت خلاص بقى. بصي انا عايزك بس تخلي بالك من نفسك ومن جوزك ومن ابنك. طب انا هستأذن دلوقتي عشان رايحه الشغل، واول ما اجي هرنلك عشان نكمل كلامنا، ماشي يا بابا؟ يا حبيبتي يلا اتفضلي. خلي بالك من نفسك. وانت كمان، يلا مع السلامه. دكتور، خير يا دكتور، في ايه؟ خير ان شاء الله. الدكتور الاستشاري كان طلب سحب عينه على طول، بس رجع وطلب اشعه الاول. احنا هنعملها باذن الله، نطمن بيها وما نحتاجش لسحب عينه. معلش يا دكتور عشان افهم بس، عينه ايه واشعه ايه؟ هو عنده ايه بالظبط؟ هو مشتبه في وجود كانسر في الرئه. سرطان يعني؟ امسك نفسك عشان والدتك. بقول لك ايه، في احتمال وامكانيه ان انت تدفع فلوس الاشعه هنا، ولا اديلك جواب تروح تعملها في مركز خيري؟ لا في امكانيه ان شاء الله دكتور، كله من خير. طب تعالى معايا. احمد، خير يا احمد طمني. خير ياما، خير. الدكتور قال لك ايه على ابوك؟ طمني. خير ما تقلقيش ياما، هو كويس الحمد لله تمام. هو بس طلع عنده ضيق تنفس شويه في صدره، وهيبقى قريب تمام زي الفل ان شاء الله، ما تقلقيش. انا بس بقول لك ايه، اروح ادفع واجي لك على طول. ها ماشي يا حبيبي، ربنا يا رب يشفيه ويشفي كل مريض بحق جهنم. يا يوسف مالك في ايه؟ عارفين مين خطف ابن غاليه؟ مين؟ دهشوري. دهشوري؟ مش الدهشوري ده اللي خلى الجنرال يبعت شويه عيال الشيمي؟ طب وايه المطلوب دلوقتي؟ نرجع الواد. حلو. مش فيها سبوبه؟ سبوبه حلوه. سبوبه ايه؟ بقول لك الدهشوري والشيمي. وايه المشكله يعني؟ المشكله ان الجنرال قال لنا مالناش دعوه بالشيمي ده خالص، ما نخشش في اي حوارات معاه. عايز تقول ايه يا ديبو؟ عايز اقول ان دول حيتان في بعضهم، احنا مالناش فيه، لو غلطنا اي غلطه للجنرال مش هيسمع علينا، وانا قلت لكم كده قبل كده، بلاش بقى نتكلم. ايه؟ وانا ما ينفعش اتخلى عن الشيمي دلوقتي. الشيمي؟ هو الشيمي ده هياخد طلقه بدلك؟ يا جدع في ايه؟ ما تقفرهاش يا ميمي، مش هينفع اي غلطه مع الجنرال، مش هينفع. ومين قال لك ان الجنرال ليه علاقه بالموضوع؟ الدهشوري مش هيعمل اي حاجه غير لما الجنرال يقول له. طب انت شايف ايه يا يوسف؟ ايه؟ ما انت شايف صاحبي بيبيعني وانا محتاج له. محتاج لي؟ بقول لك يا صاحبي، تحتاج لي لو انت واقع في مشكله، ماشي؟ غير كده انا ماليش فيه. انما بقى الهانم بنته اللي انت عايز تقرب لها باي شكل، جاملها زي ما انت عايز، بس مش على قفا ناس تانية. ما تتكلم عدل يا ديبو. هو ده اللي عندي، عاجبك ولا مش عاجبك؟ يا عم مش عاجبني. يلا يا تعالى. انت مش شايف بقول ايه؟ اهدى يا يوسف، متهدى يا دياب. ميمي، انا مش دعوه بالحوار ده خالص، عايز تعمل بطل قومي يا يوسف براحتك، انما انا محدش هياكلني الام غصب عني، فاهمني؟ السلام عليكم. شوف المصلحه. يا جدع في ايه؟ ده انا بقول عليك العاقل الوحيد اللي فينا. من امتى بنتخلى عن بعض نقول ملناش فيه؟ يا ميمي، انت لو تعرف الزفت الجنرال ده زي ما انا عارفه مش هتقول الكلام ده. بعدين تعالى هنا، انت ناسي الراجل ده ماسك علينا ايه؟ وايه اللي تحت ايده يخصنا؟ واحنا ما بنضربش الودع ولا بنشم على ظهر ايدينا عشان نعرف نصاحب الشغلانه. يا ميمي، انت بتهزر ولا ايه؟ يا عم الحاج، يا عم الحاج، سبوبه جت لنا ما واحد بيستنجد بينا، ايه دخل الجنرال؟ بعدين قدر يا سيدي ما رحناش. تفتكر الشيماء يقعد يتفرج ويحط ايده على خده؟ دياب، احنا مش بتوع حد، وديك لسه قايله بعض لسانك. محدش بياكلنا لقمه غصب عننا. انا فاهم كويس، بس برضه لازم نفكر، لازم نعرف ايه اللي لينا وايه اللي علينا، والحكايه دي كلها هيطلع لنا من وراها ايه؟ يا اخي كل شر ومش بعيد كمان نموت فيها. بس ده صاحبنا، نسيب صاحبنا يروح لوحده ولا نروح معاه زي ما تيجي تيجي؟ نروح معاه مين؟ نروح معاه. هو ده دياب. وما دام ما تعرفش مكان الواد فين، جاي تقابلني ليه؟ شوف يا يوسف، انا دراع الدهشوري اليمين صحيح، بس في الحاجات اللي زي دي لا. بدوي، ده عيل صغير ملوش ذنب. وانا لو اعرف حاجه كنت قلت لك. هات اللي عندك. انا عرفت ان انتوا اللي خلصتوا الشيمي ليله ما بعت له العيال، واللي متاكد منه برضه ان الشيمي هيطلب مساعدتكم تاني، صح؟ هات من الاخر. الاخر بتاعي هو الدهشوري، مش هتعرفوا تعملوا حاجه غير لو بقت رقبته في ايديكم. وده يحصل ازاي؟
والله طول ما تدهشولي حواليه رجالته سواء في المكتب ولا في الفيلا انسى. حراسه وكاميرات مراقبه في كل ركن. طب وانا اجيب رقبته منين؟ اقول لك بس ده هيكلفك. مش هنختلف. انزل اخلص. انتوا مين؟ انتوا مين وعايزين مني ايه؟ احنا عملك الاسود. انتوا تبع الشيمي. الشيمي هو اللي بعتكم صح؟ طب ما انت حلو هو دماغك حاضره. لا اتقل اخويا، خد قطع الدين الاول واللي في ايدك للاخر. صح، لا عندك حق. والله العظيم انا ما عملت حاجه، سعيد هو اللي عمل كل حاجه، والختمه الشريفه سعيد هو السبب. سعيد مين؟ سعيد هو اللي قال لي ساعدني علشان نخطف الولد، اهو منه نضغط على الشيمي عشان ينسحب من الانتخابات وهو ياخد الولد ويحرق قلب امه عليه. فتضربوا عصفورين بحجر واحد. طب الواد فين؟ الواد سعيد سفره بره مصر. بره مصر؟ على فكره احنا بنسفر برضه، بس بنسفر تحت الارض. ابوس ايديك واستنى، انا عارف سعيد سفر الولد فين. سعيد سفره عند واحد صاحبه كان بيشتغل معاه في تهريب الاثار من زمان. طب مش عيب بقى تبقى راجل كبير وكمان كداب؟ مش ممكن كله كلامك فاكس وانت كده شكلك على بعضك فاكس. طب انا هثبت لكم. طلعوا التليفون من جيبي وانا هثبت لكم. هنا اهو اسمه زياد ابو الليل. خلاص ما تلوكش. ده ايوه هي دي نمرة تتصل بيه. ايه؟ بره مصر؟ طب ازاي يعرف يخرجه بره مصر؟ يا ست الكل، ما هو ده برضه ابوه ويقدر يخرجه عادي. كلب. المهم دلوقتي نرجع الواد ازاي؟ الدهشوري اعترف على المكان اللي سعيد مخبي فيه الواد بره. خلاص نسافر ونديهم اللي هو عايزينه. لا مؤاخذة الشيمي بيه، انت في حاجه مش واخد بالك منها. الناس دي شغاله شمال، يعني هتديهم الفلوس وبرضه مش هيرجعوا الواد، لانهم شغالين لحساب سعيد وفي مصالح بينهم دايره. احنا هنطلع ونخلص. خلص ده يا ابني، دي فيها خطوره كبيره قوي عليكم. فيها مخاطره، بس هنسافر واحنا قدها وقدود، وهنرجع بالواد. خلاص انا هاجي معاكم. هتسافر فين يا مدام غاليه؟ ما ينفعش. يا يوسف ما تفهمها. يا مدام غاليه ما لسه بقول لك الناس دي مش سهله. ايوه بس انا مش هقدر اتفرج عليكم هنا لوحدي، مش هقدر كده. يعني بس يا غاليه اهدي. انا تحت امركم في اي حاجه تطلبوها، بس الولد يرجع. لا هيرجع ان شاء الله هيرجع، ما تقلقش من اي حاجه. غاليه انت ما ينفعش تيجي معانا، واحنا لوحدنا هنبقى خفيف خفيف، لكن لو انت معانا هنتقل. ايوه بس ده ابني يا يوسف. ابنك هيرجع شخص سليم ما فيهوش خدش واحد ان شاء الله. يا يوسف مفيش يوسف بقى. اسمعي الكلام يا غاليه، اسمعي الكلام. بقى كل البوليكه دي عشان مجلس الشعب تخطف عيل من اهله وقبليها هتجيب عيال عشان تعلم على الراجل؟ علشان ايه يعني؟ هتستفيدوا ايه يعني من كل ده؟ ابا مش بكلمك؟ ما ترد. انت عاوز تعرف ليه؟ هتستفيد ايه لما تعرف؟ عاوز افهم يا اخي. ده كان ممكن يحصل زمان ماشي، انما بعد الثوره واللي زيكم اتهرشوا يبقى بتحرجموا على كرسي المجلس ليه؟ ها؟ ما هو انت لو من عينتي انا كنت قلت لك. انت بتنفض لي يعني. ماشي، وانا كنت هخلي الجماعه يسيبوك وتفادي نفسك بقرشين، بس يلا خلاص مفيش نصيب. خليك كده تحش زي الخروف لغايه ما يذبحوك في العيد، ولا اقول لك كفايه عليك كده عشان مفيش حمام تخشه. طب استنى انا بحسبك عاوز تتكلم والله العظيم وخلاص. بطل صداع. استنى طيب بس استنى. طب هقول لك بص، انا مستعد اديك قرشين لوحدك وتخلع انت وتعيش حياتك. كفي نفسك يا حبيبي. يلا اخويا بالهنا والشفا. دي خليها على كتفك عشان دايما تفتكرني. افتكر كده يا بنت انت، ده شكلها حريمي. حريمي ايه؟ هي بقت بتفرق دلوقتي رجالي من حريمي، كله بيلبس من كله، والنعمه شكلها حلو عليك. ماشي يا ستي، هدايا مقبوله. بقول لك يا شيكو اقعدي. امسكي، خلي دول معاكي. ايه دول؟ حق كوفيه؟ كوفيه ايه يا بنت؟ ده ايجارها بس. الله قليل. ربنا يخليك ليا يا رب. شيماء انا عايز اتكلم معاكي كلمتين على السريع كده. شيماء انا عارف ان انت ب100 راجل، وعارف كمان ان انت هتاخد بالك من نفسك ومن البت شهد ومن امك. عايز احس ان انا موجود معاكم، ها؟
فهماني ولا قلت تاني؟ ايوه ما تقلقش، انت سايب في ظهرك راجل ما انت عارف. عارف. بس هات لي معاك بقى عده حديثه وانت راجع. حديثه؟ بقيت طمع ده يا بت. الو. لا والله انا كنت هقول لك. خلاص بقى كنت هقول لك. ماشي. ماشي. هتوحشني. كده يا سماح، هو انا طالع سوريا؟ ده راح دبي يعني في الشارع اللي ورانا. طب انت رايح الشارع اللي وراكوا، ما تخليش ليه سيكا هو اللي يروح وانت تقعد جنبه. عشان سيكا مشغول في المحل، يعني انا اجيب له الحاجه هو يوظف المحل، اساعده يعني. عارف يا ميمي لو بصيت لحد هناك هعمل فيك ايه؟ يعني هي دي مشكلتك دلوقتي؟ اه. ما تخافيش يا ستي، لو عجبني حد هناك هكتب عليه واجيبه في ايدي. بكسر ايدك. ارجع لي بسرعه. ارجع لي بسرعه. رايق. ايه يا عمتي؟ حسبي هما مشغولين بيخبطوا وقته كده. حاضر. ايه يا عمتي؟ خد يا حبيبي المصحف ده هو معاك، خليه معاك على طول عشان يحفظك من كل شر وراضي. تسلم. انت بقى مش عايزه حاجه من هناك؟ طبعا عاوزه شويه عبايات حلوه كده من الخليج الملعلعه ام ترتر. ام ترتر؟ ازيك يا جيجي؟ ازيك يا راي، ازيك يا خالتي؟ يا سماح، هتعوزي حاجه من هناك؟ لا يا اخويا، عايزك ترجع لي بالسلامه. الله يسلمك. هو انت مسافر يا راي؟ ايوه يا بنت، مسافر هو وديبو يوسف دلوقتي رايحين دبي. هو ديبو ما قالكيش ولا ايه؟ دبي؟ لا ديبو ما قاليش. ما هو كان هيقول لك لما يشوفك. قصدك اما كان ناوي يشوفني قبل ما يلغيها زي كل مره. بقول لك يا جيجي، انا زي اخوك الكبير، عايز اتكلم معاكي شويه. تعالي ياما. اقعدي يا بنت. تعالي يا جيجي اقعدي. بصي بقى، عايز اتكلم معاكي كلمتين بس مش عايزك تزعلي مني. يبقى شكل كلامك هيزعلني. ما فيهوش حاجه تزعل، بس اي راجل في الدنيا بيحب يحس ان الست اللي معاه واقفه جنبه، واقفه في ظهره، بتفكر معاه حتى لو هو بيفكر غلط، بس يسمع كلمتين يريحوه. وانت بقى مين قالك اني ما بعملش كده مع ديبو؟ ومين قالك بقى ان انا بتكلم عليك انت وديبو؟ لا بتتكلم عني انا وهو. انا مش هبله يا راي وفاهمه كل حاجه. صاحبك كده شكله شاف له شوف، وانا حاسه لو كان عايز يكتب عليا بجد كان عمل زي ما انت عملت مع محا بالظبط. انما بقى قلت الفلوس والشغل وجواز اخواته كل دي حجج اونطه، تخلص واحده يمسك في التانيه، وشايفني ساكته وصبر، فيتنحرر ليه بقى ويهز طوله؟ يتنحرر ويهز طوله؟ انت بتتكلمي معاه على طول كده؟ انا كمان كلامي ما بقاش عاجبه؟ يعني انت سايبه كل حاجه وماسكه في الهايفه، على طول لابسه وش كآبه وبوز غراب. يا بنت هيطفش منك، هيحس ان حياته بتضيع قدام عينيه من غير لازمه. يعني هو قال لك كده؟ قال لك ان انا بوز غراب وبطفش؟ يا ست ما قالش كده يا بنت، انا اللي بقول لك كده. انت بقيتي كئيبه. يا جيجي كئيبه، ما تبصليش. عايز ازعلي بقى ازعلي. هاتي الفوطه يا سماح. ايه يا مين؟ انت دخلت هنا ازاي؟ يا عم ده انت باين انك عمدة المكان. اول ما سألت بره بيت ديبو فين لقيت 50 واحد عايز يجي يوصلني. ايه ده 50 بس؟ يعني 50 ونص، كان في واحد صغير كده. صغير ايوه كده. ايه اخبارك النهارده؟ ما رحتيش يعني؟ لا كان عندي ميعاد اتلغى، مش مشكلة. هلا امال ايه المشكله؟ حكاية سفرك المفاجئ ده يا استاذ. هو انا ما قلتلكيش ها؟ احنا رايحين نجيب شويه اجهزه كده لاخو واحد صاحبنا من دبي يعني كده. دبي؟ دبي وناوي تقعد كتير؟ ايه رايك؟ انا نفسي مش عايزاك تسافر ما تسافرش خالص. حلو ده. اشمعنى بقى؟ دبي حر قوي، زحمة كده يعني. حر جدا. انت ايه؟ تسمعي فيروز؟ بسمع فيروز. بحبها قوي. انت بتحبها برضه؟ بحبها جدا، بحبها جدا، وندمان ان انا عرفتها متاخر. يا ريتني كنت عرفتها من زمان. يا ريت يعني. هي العالم اللي فوق ديت مش هتنجز ولا ايه؟ ده معاك طياره بالسيرفيس طنطا. ولا نحله. عينيا يا برنس. هات واحد شاي بحليب. حليب قليل. اوان بقى. ماشي. يا عم لسه بدري على ميعاد الطياره. معلش بقى يا سيكا، شوف لك حته ثانيه ابات فيها. ولا يهمك يا برو، انا خلاص ظبطت المكان. المهم ترجعونا بالسلامه وبسرعه عشان اللي متنيل جوه ده. ربنا ييسر الحال. خد يا نسيب دول فوق. ده ايه ده؟
شويه مكرونه على كبده على بطاطس عشان لو جعتوا في السكه. في ايه؟ هو انا رايح الصحراء؟ رايح حته فيها اكل برضه. مش هيخلص يا ام يوسف، انا هديهوله. خد يا خبيه. انا يا سيكا بس انجز عشان انا جعان. خلي بالك من نفسك يا يوسف. خلاص بقى، هو يبقى جوه وبره. ماشي يا حبيبي، سلام عليكم. بقول لك ايه، لو نادين جات لك ابقي عامليها كويس. انا خلاص نويت اتجوزك. بجد يا يوسف؟ بجد والنبي؟ الف نهار ابيض، الف مبروك. يا ام يوسف مبسوط على ايه؟ بيقول لك هيتجوز. يا حبيب قلبي تروح وترجع لي بألف سلامة، ربنا يتمم لك بخير يا رب يا يوسف يا ابن بطني. خلي بالك من نفسك. حاضر. يا جدعان ما يلا. خلي بالك من نفسك. وانت كمان انبسط حاضر. واتدفى. ايه بقى، سيبها في حالها بقى. ايه يلا سلام. ايه يا جيجي عامله ايه؟ مين البت دي؟ مين البت دي؟ دي البنت اللي انا كلمتك عليها اللي هي ما هتسفرنا. تكدبش بقى خلاص، انا ما بقتش حمل كده. انا برضو هكدب عليكي جيجي. انت خلاص بقيت بتعرف بنات معديه بيجوا لك تحت البيت بعربياتهم. دي البت اللي كانت جايبه لك البرفانيه دي، مش كده؟ انا عارفه من اول يوم معاملتك اتغيرت معايا ان في بنت ورا الحكايه دي هي اللي شقلبت حالك. جيجي اسمعيني لو سمحتي. والنبي سيبني اقول، سيبني اقول بدل ما طق من جنابي. سفر وهتسافر من غير حتى ما تعبر الكلبه اللي مستنياك، ولا فارق معاك طق انا من جنابي ولا حتى اتحرق بجاز وسخ. انت مش مسافر يا ديبو عشان خاطر الفلوس، انت ممكن تعمل قرش هنا كويس قوي. انت مسافر عشان انت عايز كده، وراميني ومسحب البت دي عشان انت برضو عايز كده. انت خلاص كل اللي بتعوزه بقيت بتعمله، مفيش حد فارق معاك. جيجي ايه بقى، حرام عليك. سافر يا دياب، سافر وخد مزاجك على الاخر وانا مستنياك. بس هي كلمه واحده، انت لو ما رجعتش وبعتني انا وايمانات المسلمين عندي ما هفكر في حد بعد. تيجي بالسلامه يا اخويا. يلا يا شهد، بطلي تلعبي في فاسفور اخوكي وهاتيه معاكي لحسن ينساك. حاضر حاضر. ايه ده؟ سلوفينيا؟ ايه يا عم النظافه والجمال ده؟ هو في كده في الدنيا؟ امال لو شفت قشطه هولندا هتعمل ايه؟ قشطه. يا شيمي بيه، احنا وصلنا وكله تمام، بس مستنيين الجدع اللي اسمه زياد ده. لا يلعب مع مين؟ ما ينفعش. ماشي يا باشا، لو في جديد انا هطمنك. يا دي انت بتحس كلبه ونديبه في بلاد التلج. ايه يا جدعان، احنا مش جايين رحله، احنا جايين نشتغل. ايه يا عم انت مسيبنا نعيش؟ جريش ايه؟ انت محسسني ان انت عايش بره طول عمرك، في ايه؟ ما تفكها شويه وتشهيص يا عم في راجل المفروض مستنينا ما جاش لغايه دلوقتي. يجي بقى ولا ما يجيش على الفلوس؟ انت ايه غلط فصلان؟ بقول لك يا شيخ ما تقلقش، الحمار اللي احنا مكلفينه عندنا مأكد علينا لما نيجي، يعني لو قال لي معانا هنعمل معاه الصح. لا فالح، ما احنا لو اتعامل معانا الغلط هنا مش هنلحق نعمل الصح مع حد. باسورد بليز. يور اي دي بليز. لا مفتحين ما شاء الله، الحمد لله على السلامه يا شباب. محسوبكم زياد البصيبس. بصيبس اه. لا يا عم بصيبس، انت اتعلم عليك عندنا جاي تتعلم علينا هنا ولا ايه؟ لا بس حبيت انا فيك جو التوتر شوي شباب. طب يا سيدي، ميمي، يوسف، ديبو. اهلين وسهلين، شرفتوا ونورتوا سلوفينيا. دي مواعيد يا عم زياد؟ يلا بسيطة عشان الأزمة، تفضلوا نروح نتغدى بعدين أخذكم على الشقة يرتاحوا. يلا وصلوا على قالك بصيبس. يلا. طيب اهلا. صباح الخير يا خالتي. صباح النور يا شيمو يا حبيبتي. موحة موجوده؟ لا موحة نزلت تجيب كارت شحن.
طب لما ترجع قولي لها اني كنت عايزاها وانا هعدي عليها وانا راجعه. لا استني ده انا عايزاكي في حاجه كده بسيطه. يلا ايه خير؟ قولي طيب. تعالي بس، مش عاوزه حد يسمعنا. خشي. ليه؟ هو سر ولا ايه؟ لا ولا سر ولا حاجه، بس برضو يعني مش عاوزه حد يسمعنا. عودي ده انت وحشاني حبيبتي. انت بقيتي زي القمر يا شيمو والله، اتدورتي وتلفتي كده وبقيتي عروسه حلوه. انا كنت عاوزه اسالك سؤال يعني كده، بس تجاوبيني عليه بصراحه. هو انا بنسى زي هما ما بيقولوا لي، ولا هما بيتمسخروا عليا؟ عادي يا خالتي، كلنا بننسى، الدنيا تلاهي. يا بنت ما تزوقيش الكلام، اخبطها لي كده خبط ولزق في وشي على طول. الصراحه هم قالوا لي بس انا ما صدقتهمش. بس بما انك يعني نرزق قد الدنيا كده يعني، ودايسه مع العيانين وفي المستشفيات، يعني قولي لي الحكايه دي اصلها ايه؟ طب ما انت زي الفل اهو، بسم الله ما شاء الله، وفاكره كل حاجه ومستشفيات. ما انا بفتكر كل حاجه، بس هم اللي بيقعدوا يقولوا لي لا قلت الكلام ده هنا قبل كده وعملت الحكايه دي قبل كده. انا مش فاهمه. انا قولي لي الحكايه دي يعني ليها حل؟ مش عارفه يا خالتي، انا برضو مش دكتوره. يعني الحكايه دي هتفضل لازقه فيا كده ومش هتسيبني، ولا هتسيبني؟ يعني هو على حسب، بس على فكره دي نعمه. نعمه؟ طبعا نعمه. تخيلي كده انت لو فاكره كل حاجه من يوم ما اتولدتي، دماغك مش هتستحمل. يا شيمو انا خايفه يا بنتي، خايفه اصحى في يوم الاقيني نفسي ناسيه موحه، ناسيه ميمي، ناسيه سونا، ناسيه الدنيا كلها. لا يا خالتي ما تقوليش كده، انت كويسه. على فكره انا كمان بنسى. والله. طب اساليني كده انا اكلت ايه النهارده والنعمه ما فاكره. النبي لو انت كمان بتنسي زينا كده. طب اقول لك ايه يا شيمو، طب ما تكتبي لي كده حاجه على روشته يعني اخدها، ولا تسالي الدكاتره اللي عندك في المستشفى يكتبوا لي حاجه كده تصحصحني وتلعلعني وتخليني مركزه وحلوه. ماشي، هكتب لك حاجه. ربنا يخليك يا بنتي، ربنا يكرمك يا رب، ربنا يكرمك. تشربي قهوه؟ لا انا همشي عشان متاخره. عملت لي ايه في موضوع الارض اللي اديتك معلومات عنها؟ وصلت فيه لفين؟ انا فعلا اتاخرت عليك المره دي. مش مشكله، بس يا ريت ما تنساهوش. اكيد. قولي يا جنرال، انت سافرت طابا قبل كده؟ مرتين 3. اتحركت هناك بسهوله ولا تهت؟ والله اللي بيسأل ما بيتوهش. اصل في ناس هناك تايهين مش عارفين يتحركوا ازاي، عايزين خرايط ترشدهم، والخرايط دي مش موجوده غير في مكان واحد. المجمع العلمي. اعتقد ده انسب وقت عشان تجيبها لي. امسك عشان ما تقولش علينا ولاد الزوق. ودي هشربها ازاي؟ صرف نفسك. امال انت ما سافرتش معاهم ليه؟ بس بخاف من الطيارات. ما تعرفش هم وصلوا ولا لسه؟ مالكش فيه. على النعمه انت البرنس اللي فيهم، اجدع واحد فيهم وهتفهمني. ايوه اقعد ارغي بقى. انت عارف الحوار ده كله؟
لا انا ولا انت لينا فيه. انا يا دوب كان ليا مصلحه صغيره كده وكنت هقضيها يعني، كان هيحصل ايه؟ لوحدي. ماشي. بس فجاه وسعت وبهوقت والعيال لغوصت فيها وعكت وبقت عك العك. بس هي هتخلص ان شاء الله، هتخلص النهارده بكره هتخلص. بس على ما تخلص يعني مصالحي ومشاغلي متعطلين كلهم والعداد عمال يعد فلوس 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 فلوس. قلت ايه؟ في ايه؟ تاخد كام وتخلع وتعيش ملك وتبعد عن العالم دي. يعني اطلع عيل وابيعه؟ ده شغل، والشغل للرجاله. بس هتقعد تفاصل وتناهد معايا فبناقص. لا والله، قول بس أمر. تاخد 100,000. ياه غالي والطلب رخيص، يكونوا عندك. وهدي لك وصل باستلامه كمان. وصل ايه؟ بس انا واد حقاني، بحب الشغل النضيف. تديني الفلوس ادي لك الوصل، وادي اليوم ده اهي. حلوه؟ باينه ولا اديها لك تاني يا حبي؟ يا راجل يا ست اقفل يا حب. ايوه حلو كده، اشرب بقى. لا قول لي يا عم زياد، انت بالك قد ايه؟ يعني 12 سنة بلف بكل أوروبا وحسب الشغل. وبتشتغل ايه بقى؟ يعني تجارة بني آدمين، مخدرات، سلاح، بس السلاح أغلى شيء. بني ادمين دي يعني زي الواد بتاعنا كده ولا ايه؟ زي الوقت بتاعنا، وكمان هجة مراكب، بيع من كله. طب اخبار السلاح بتاعنا احنا ايه بقى؟ مش عارف، خلينا ناكل كله بصير تمام. سيبك من موضوع الاكل ده خالص. تعرف مكان الواد فين؟ والله بكون بكذب عليك إذا بعرف مكانه، لأنه كل الشغل هون بس عن طريق صيد وسيط. وسيط؟ جديدة حكاية وسيط دي. حبيبي أي شغل لسعيد أو الدهشوري في هالبلد هاي ما بيتم إلا عن طريق وسيط. بس أنا بدي أفهم ليش الدهشوري قلب مرة واحدة على سعيد وصابوا يصابوا بابنهم؟ ده بقى مالكش فيها نجم، انت تقفش مصلحتك واحنا نقفش مصلحتنا وكل واحد يطير لحاله. أيوة مرحبا. يا رجاله ايه النظام؟ والله انا مش مطمن لحكايه وسيط. هي كل شغلنا وليها ظروفها رجاله، بس هو فعلا ما يطمنش. اتفضلي. عنك انت يا ماما. تسلم ايدك. تسلمي يا حبيبتي. قولي لي بقى بجد، هو يوسف لما جالكم طلب ايدك من مامتك فعلا؟ طلب ايدي رسمي خلاص يا ماما. بس ده ما كانش قايل لي. ولا كان قايل لي انا كمان، انا اتخضيت دخلت العماره لقيته نازل قعد يتاسف لي ويعتذر لي، ده بس ايدي قدام الجيران. يوسف؟ وقال لي ان هو خلاص قابل مامتي وان احنا ما كانش ينفع نستنى اكتر من كده، وقال لي احنا ملناش غير بعض يا ناطو. يا رب يا بنتي، بس انت كنت قايله لي ان انتوا متجوزين عرفي. ايوه بس المره دي رسمي، حاجه تانية خالص. طب امال فين بطنك يا حبيبتي؟ بطني اهي. انت مش قلتي لي قبل كده ان انت في الشهر الثالث؟ دلوقتي بقيتي في الكام بقى؟ انا في اواخر الثالث، بس انا زي ماما بالظبط، ما بيبانش علينا غير في الاخر خالص. هي كانت كده برضه وهي حامل فيا. ربنا يقومك بالسلامه يا حبيبتي. بس انا خايفه يا ماما على الفرح وانا لابسه الفستان تكون بطني كبرت، تفتكري الناس هتاخد بالها؟ يوجتك ايه يا نادين؟ عروسه وبطنها قدامها. عشان كده لازم نتجوز بقى بسرعه. انا فرحانه قوي يا ماما. ربنا يتمم فرحتكم على خير يا حبيبتي. يا رب. طيب شوفي دي بقى وقولي لي ايه رايك. الله، ايه الشاي الحلو ده لمين؟ عشانك انت طبعا يا ماما، هو انا عندي اعز منك؟ يا حبيبتي تسلم ما جايبك وتسلم ايدك. معقوله يا نادين كل مره تجيلي كده تجيبي لي معاكي حاجه؟ مفيش اي حاجه كتير عليكي، يلا حطيه وقولي لي ايه رايك. الله شكله حلو. وريني كده. الله يا حبيبتي تسلم ايدك يجنن. مبروك عليك. حرمش منك يا قلبي. سيب. تعالى يا بابي اقعد. ازيك دلوقتي؟ الحمد لله يا بابي احسن. يوسف كلمك؟ ايوه اتصل. في حاجه يا بابي؟ لا مفيش حاجه. بابي بليز ما تخبيش عليا، شكلك بيقول انه في حاجه. يوسف شكك ان سعيد يكون خد خبر بسفره. سعيد عارف؟ هو شاكك، لسه مش متاكد. يبقى ما فيش غيرها داليا يا بابي. داليا هي اللي قالت له. داليا؟ ايوه يا بابي داليا. فاكر لما قلت لك ان رامي شاف نمرتها على تليفون سعيد؟ واللي حصل ليوسف بعد ما جه قال لك على طلبه منه سعيد.
مفيش حد غيرها هيطلع اسرارنا يا بابي، هي. شيماء بنت حلال مصفي، كنت لسه طالعه لك. يا جيجي بس انا عندي تمرين في المستشفى دلوقتي ومتاخره. ما انا مش هعطلك سؤال على المشي كده. خير في ايه؟ هو ديبو ما قالكيش اذا كان ناوي يرجع من السفر ولا لا؟ بس والنبي لو كنت بتعزيني قولي. ايه يا بنتي جبتي حكايه مش هيرجع دي منين؟ لا طبعا. ما هو قاليش اصلا انه كان مسافر، وانا خلاني عرفت من بره. اكيد كان هيقول لك، هيخبي عليكي ليه؟ طب مين البت اللي عدت عليه دي؟ بنت مين؟ يا شيماء انت الاخرى، هو محرج عليكي تقولي لي ولا ايه؟ والمصحف اعرف حاجه يا جيجي، انا عندي تمرين ومتاخره، خلي الكلام اللي بعدين، هنتكلم بعدين. سلام. لا اخس عليك يا بنت، ده انا زي اخوك يا حمار. طب بقول لك ايه، اكلمك تاني عشان بتوع الصحه دول. واد يا سيدي، خير ام ديبو؟ مال وشك قلب كده واحنا داخلين عليك؟ معلش يا ام ديبو، هبقى استعدله عند السمكري. بينكت ابن الظريف، اصله امه كانت ظريفه زور. كلم اخوك الرايق يا ولد. طب بتكلمي انت، انا مالي؟ ما الحال عدوينك يا واد. الله، اخوك ده ولا مش اخوك؟ وانتوا ما كلمتوش ليه من فوق بدل نزلتكم هنا؟ النمره ما بتجمعش يا اخويا، وتليفونك انت بقى اللي في الشفا. ايوه تليفونك فيه الشفا، انما احنا تليفوناتنا مقشفه. شفا وما شفا، ما تغنيها يا عمتي. حاضر ماشي، ولا هو استخسار وخلاص. ما هي بترن اهي. ايوه يا عم الرايق، يا عم هم اللي خلوني اتصل. امسكي. ايوه يا رايق، اديني ديبو بسرعه. ديبو ابني حبيبي، حمد لله على سلامتكم. طمني عليك يا حبيبي، عايزه اقول لك بسرعه كده ما تنساش العبايات والاشاربات اللي قلت لك عليهم، علشان الوليه ام كوثر وسلفتها، وهديك فلوسها بالمكسب. ها هو ايه اللي نفد رصيدكم نفد؟ يا نهار خراب على الصبح. في ايه؟ ده انا لسه شاحن ب 100 بلبل. جرى يا سيكا في ايه؟ حقك عليا يا اخويا. هو ايه اللي حقك عليا يا وليه؟ الله، ايه يا واد؟ اخوك ده ولا مش اخوك؟ اصل الواد ده براوي زي امه والله. يلا يلا قومي قومي بينا. يلا يا اخي. قربت شكلك. يبقوا سلموا لي على ام كوثر. حاضر يا اخوي. وسلفتها يا عمتي. حاضر يا عناي. والله مش بطال يا أمينة تحقيق الأنابيب ده، مشتمل على كل العناصر، في الخبر والمعلومة والموضوع. انا كمان رحت المستودعات وقابلت المسؤولين هناك وقالوا لي انها مليانه، لكن المنافذ ما بتطلبش منهم. ده غير طبعا السرقه اللي تمت في الاحداث اللي فاتت. وهم في رايهم ان الازمه دي مقصوده، بس لصالح مين هم مش عارفين هو مين وليه. هو مين وليه وبيعمل كده ليه؟ هو كذا حد عاوز المواطن المصري يفضل زهقان وطهقان وقرفان، مهموم ومشغول، لا حاسس لا بأمن ولا بأمان. شكل كلام حضرتك بيلمح لموضوع التحقيق الجاي؟ التحقيق اللي بعد اللي جاي. أنا عاوزك اليومين دول تهتمي لي بموضوع الانتخابات. حاضر يا فندم. أمينة، أنت خريجة سنة كام؟ انا خريجه السنه اللي فاتت، انا فريش جراديويت. ولسه ما اشتغلتيش؟ لا، ما عدا بس فتره التدريب في الجامعه وبعض الكورسات في مصر انا معايا شهادات اذا حضرتك عايز تشوف. لا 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 لا، أنا ما يهمنيش ده كله. أنا بيجيني ناس معاهم رسائل دكتوراه ما بيعرفش يكتب حتى خبر ولا يصيغ منشد. أنا اللي يهمني أنت كاتبة إيه. لو عامل البوفيه اللي بره جاب لي موضوع وعجبني هنشره له. فاهمة ده معناه إيه؟ فاهمه يا فندم. أنا هنزلك التحقيقات. وهو ده اللي انا نفسي فيه يا استاذ ابو بكر. كلكم بتقولوا كده في الأول، وبعد كده بتبقوا عايزين تروحوا قسم التحقيقات الفنية. انا غير. ماشي يا أنسة غير. جهزي لي أفكار وتحقيقات واعرضيها عليا. المهم إنها تكون مميزة، مش زيك زي غيرك. حاضر يا فندم. في ايه يا بنت يا جيجي؟ بقالك ساعه يا اختي واقفه مبلمه. انت طالعه يا اختي تنفكي بالكلام ولا طالعه تبلمي في وشي؟ في ايه؟ انا مش مستريحه. من ايه؟ انت واكل معاكي موضوع سفرهم ده؟ يعني ايه يا بنت؟ يعني لو هم رايحين يجيبوا حاجات لمحل سيكا قاعد هنا بيعمل ايه؟ ما راحش هو يجيب حاجته بنفسه ليه؟ بنت يا جيجي هتقلقيني ليه؟ انا مش بقلقك، انا اللي قلقانه. ديبو عمال يبعد، كل ما اجي فاتحه في موضوع الجواز الاقيه بيهرب مني. حاسه ان انا واقفه في حته وهو واقف في حته تانيه خالص. كل ما احس ان الدنيا ابتدت تضحك لي وامورنا ابتدت تتظبط الاقيه كده طالع لي بحاجه تنكد عليا. زهقت من الاسطوانات اللي عمال يقولها لي، ما بقتش عارفه اصدقه خالص. مش مصدقه ليه يا بنت؟ مش انت بعضمة لسانك قلتي لي انه جالك المحل وقال لك ان هو خلاص تمام من ناحيتك؟ في ايه بقى؟ عارفه هصدق ديبو امتى؟
لما يبطل يوعدني باي حاجه. يا زياد هتكلم لنا الجدع الوسيط ده امتى عشان نقابله؟ هو اللي بيتصل، انا ما بعرف طريقه. يعني ايه ما بعرف طريقه؟ احنا ما اتفقناش على كده. اهدى اهدى يا اخي يوسف. هو ايه اللي اهدى؟ افرض ما اتصلش. حبيبي رح يتصل عشان مصلحته بدي ياخذها، المصاري كمان مو من مصلحته، ضل الولد عنده. وافرض بقى كلم سعيد وقال له على اللي احنا ناويين نعمله، ايه الحل؟ وافرض دفع له اكتر من اللي احنا ناويين ندفعه. لك اعوذ بالله، لك رقبتي بتطير قبل منكم، هذا الولد ضمانتي. ايه كمان مو هاد اول شغل بيشتغلوا سوا شباب. مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها ضمانتي. الموضوع ده كان لازم يتأمن احسن من كده. ده تهريج يا زياد. اهدى اهدوا، لك قسما عظما ما بصير اللي بدكم اياه واكثر كمان. يلا يلا على الشقه، توكلوا على الله. احيانا بحب اعمل اللقاءات بتاعتي في الخلا، في الطبيعه الجميله دي. شيء لطيف مش كده؟ اكيد يا جنرال. انا بعت لك النهارده عشان حاجتين. اولا ابارك لك على عقد الشراكه جديد مع الشيخ خلفان. ده راجل كويس وبيختار شركائه بعنايه. ميرسي يا جنرال. ثانيا افكرك بحاجه يمكن تكون نسيتها. عمولتي في الارض اللي انت ما اشتريتهاش، يا ريت تحولها لي بكره الصبح كتير قوي. ايوه بس سعادتك لسه بتقول ما اشتريتهاش، يبقى انا عارف انك ما اشتريتهاش بس دي مش مسؤوليتي. انا اديتك معلومه بثمنها، انت ما استفدتش بيها، دي مش مسؤوليتي، مسؤوليتك انت. ايوه بس كان ممكن اي حد تاني يشتريها ويستفاد منها. ايوه بس انت طلبتها مني يا عوني وانا اخترتك انت واديتها لك. بس للاسف يعني ما عادتش لازماني. ما عادتش لازماه. كان عندنا بغل في العزبه هنا. الحقيقه كان بغل كويس، كان بيشتغل كويس وكان بيأدي واجبه، وانا الحقيقه كنت معجب بيه. حبيت ارقيه، قلت اجيبه من وسط الحمير والبهايم اللي عايش في وسطيها ويجي في الاسطبل بتاعي في وسط الخيل. تفتكر حفظ الجميل اعترف بان انا عملت فيه فضل يعني؟ ابدا. اتمرد عليا، وانا اللي اتمرد عليا بزعل منه جدا. ليه؟ لان انا ما بحبش التمرد. التمرد معناه كسر للنظام وضياع للهيبه. ذبحته يا عوني وسط الحمير وسط البهايم اللي كان عايش في وسطيها. فاهم يا عوني؟ ارحمني يا كبير ارجوك. الحمير خافت زيك كده بالظبط. على فكره يا سن، عوني نجح في الانتخابات، قصدي نجح في الاختبار. عمره ما هيبقى باغل، هيفضل طول عمره حمار. ايه الكلام اللي انا بسمعه ده يا شيخ؟ معقوله يخطفوا الولد يهربوه كمان بره مصر؟ ليه؟ واحنا فين هنا؟ بس اهم حاجه الفؤاد اللي انا حكيته لك ده ما يخرجش بره لو سمحت. لا طبعا اطمن يا شيخ يا اخويا، انا فاهم كويس قوي. بس انا عايزك تقول لي بس، هم طلبوا فديه؟ الموضوع مش موضوع فديه وفلوس. المشكله يا سيدي ان ابوه هو اللي خطفه. طب انت ما بلغتش البوليس ليه يا شيخ لغايه دلوقتي؟ بوليس؟ هو فين البوليس يا فؤاد؟ البوليس خلاص انكسر، محتاج سنين عشان يعتقد. لا مش للدرجه دي يعني، اعتقد لو طلبت منهم ممكن يساعدوك. بلاش تضحك على نفسنا يا فؤاد، ده اللي بتخطف جوه مصر، البوليس مش قادر يعمل له حاجه، بالك بقى اللي خرجوه بره. طب وهنعمل ايه؟ هنفضل مكتفين ايدينا كده يعني؟ لا طبعا، عمري ما هسمح لحد يمد دراعي. الولد ان شاء الله هيرجع. تعرف انا جبت لك ليه يا فؤاد؟ انت بالذات يعني، عشان محتاج ارجع لايام زمان واهرب من الزمن اللي غرس صوابعه في عينيا. زمن قاسي وكئيب. معاك حق يا شيمي. تصدق بقى انا ما كنتش عايز اقول لك كده، انا ابتديت اخاف. احنا ما كناش كده خالص. فين ايام زمان لما الدنيا كانت هاديه ورايقه؟ ده الواحد لما كان بيرفع صوته في الشارع كانت الناس بتتكلم عنه. اليومين دول ما تاخذنيش يعني، انا شايف سلاح في كل ايد ودم سايح في كل حته والناس رايحه جايه ولا كان في حاجه حصلت. كان الموضوع بقى طبيعي يعني. ليه؟ احنا رايحين على فين كده يعني؟ مش عارف، الظلم والحرمان والجوع اللي الناس عاشته سنين بيطلعوا علينا دلوقتي.
ودي ممكن تبقى بداية طوفان هيبلع الكل. يا معلم مالك؟ خلاص يا ابني، مش مطمن اللي اسمه زياد بصيبس ده. ولا انا كمان مطمن. مش فاهم ايه حكايه الوسيط اللي نطت لنا فجاه دي. يا عم يا خبر بفلوس، بكره يبقى ببلاش. الراجل هيجي ويخرجنا من هنا واكيد هيبقى مع الوسيط. فرفش. فرفش ايه يا عم الحاج؟ ما احنا برضه مش لازم نأمن له قوي كده. انا حاسس ان في حاجه ناقصه كده، في حوار بيتم. سعيد ها؟ سعيد صح. يعني المفروض لما الدهشور يكلم سعيد قال له ان الواد تمام وفي امان وكل حاجه زي الفل، يبقى ايه لازمتها حكايه الوسيط؟ يا ده الوسيط اللي هيعكننا ده، في ايه يا عم؟ افتح التلفزيون نشوف اي ماتش ولا اي فيلم من بتوعهم. افتح. يا باي، انا في الكام ساعه اللي فاتوا دول شفت حاجات يا ستار يا رب. ربنا يا بنتي يكون في عونك في المستشفى اللي انت فيها كل يوم ديت. بتشوفي عيا وعيانين قد كده عشان تقدر البطوله. ابويا صعبان عليا قوي يا شيماء. ابويا اصله من وانا عيل صغير تحت ايده في الورشه، وشايفه قدامي وتد وصلب وناشف كده وماسك نفسه. من بعد موضوع الورم دوت بقى كايشش ودبلان وداخل في بعضه. ربنا يكون في عونك يابا ويشفيك ويشفي اللي زيك. روق بقى، ان شاء الله العينه هتطلع سلبيه وهيبقى زي الفل. معلش يا شيمو، انا مهري شويه مش عارف اخد ودي معاكي في الكلام. مالها شيمو طالعه منك حلوه كده النهارده؟ ويعني اول مره تطلع حلوه؟ تاني مره، قلتها لي مره قبل كده في التليفون. انا اصلي بصراحه كنت محوشها لحد ما نبقى مع بعض في بيت واحد. بقول لك ايه، تعالي نقوم نتمشى شويه، انا زهقان من القعده. انا ما قلتلكش ان اخويا سافر؟ والله بجد؟ قعده عمل ولا ايه؟ لا قعد عمل ايه، دول يومين كده صد رد. هو كان نفسه يسافر من زمان. انت كنت قايله لي على الموضوع ده قبل كده اصلا. شكله هيعملها ويكمل ويقعد. لا يكمل ايه، كان قال لامي ولا قال لي جيجي ولا يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يا ريتنا ما قمنا يا ريتنا ما قمنا. في ايه يا بنت مال؟ واحد من عندنا من الحته شافني. شافك؟ طب اهدي يا شباب، خير ان شاء الله. هيروح يقول لهم. لا مش هيحصل، كل خير ان شاء الله. اهدي بس اهدي. امشي دلوقتي. امشي ازاي؟ انا لازم اوصلك. امشي والنبي مالكش دعوه بيا دلوقتي، امشي. يعني هلال الدهشوري ما قالكش ان في الفتره الاخيره كان قلقان من حد معين، من شخص معين؟ باشا انا كل اللي بتربطني بهلال الدهشوري سيره عمل مش اكتر، ما اعرفش اي حاجه عن حياته الشخصيه يعني. طب ما تعرفش مين اللي ليه سر في خطفك؟ الدهشوري في السوق من زمان قوي، بس عمره ما صعد خلاف بينه وبين اي حد للدرجه دي. ممكن يكونوا على البلطجيه عايزين منه فديه ولا اي حاجه. ما هم لو طلبوا فديه كنا احنا عرفنا. لا انا ما اعرفش حضرتك، ده مش شغلي، ده شغلكم انتوا يعني. انا قلت لك كل اللي انا اعرفه بصراحه. ماشي يا سعيد بيه، لو عرفت اي معلومه يا ريت تكلمني تقول لي عليها. اكيد ان شاء الله. سلام. مع السلامه ان شاء الله. اخبارك يا باشا؟ روح. بقول لك يا باشا. نعم. كنت قلت له على عيال اياها اللي كسروا البازار، كنا خدنا حقنا منهم. لما يقول لي عرفت مين اقول له ايه؟ اصل مرات شيمي صاحبتي هي اللي جت قالت لي اهدى عليا والنبي وركز، مش ناقصك انت كمان على الصبح. بعدين يا عبيط انت، انا من مصلحتي ان العيال دي تخلص على الدهشوري عشان ما يبقاش لينا ديول في الموضوع دوت ولا اي حاجه ثانيه. نتعلم منك يا باشا، وبالترتيب اللي انت عامله يبقى اكيد هيخلصوا عليها. يا رب عشان نخلص. اتصل بزياد كده شوف العيال عنده عامله ايه. انا يا باشا. ما عندكش مواعيد الليله دي ولا ايه؟ انا لغيت كل مواعيد الليله دي. انا الليله دي ملكك، قاعد معاكي للصبح. مش هينفع، عندي بعد ساعه اجتماع في المجلس. هي دي المجلس. على فكره بقى، شكلك بيبقى غلس قوي في المجلس وانت مع النواب والوزراء. بتخليكي معايا ها؟ طب بذمتك القعده معايا مش احلى؟ امجد، انا قلت لك قبل كده انا اللي احدد امتى نتقابل وقد ايه. يلا قوم بطل لعب عيان، انا مش فاضيه، انا عندي مسؤوليات كبيره. مسؤوليات كبيره؟ هو في اكبر من كده مسؤوليات؟
انت يظهر ان خمره لحست دماغك. انت نسيت انت بتكلم مين؟ لا يا ستي، ما نسيتش بكلم مين. بكلم فريدة هانم، أكبر وزيرة في تاريخ مصر يا ستي، أكبر وزيرة في الكون. بس الكلام ده بره مش هنا. وإذا كنت أنت وزيرة فأنا هنا الملك. لوكا يا جدعان، في حاجة مش مظبوطة. الشنطة بتاعتي شكلها اتفتح. انت بتقول شنطتك اتفتشت؟ من ساعة ما زياد نزل وانا شايف 3 واقفين تحت بيراقبوا العمارة. كده تمام. الشنطة اتشمت. اتشمت؟ أنا شنطتي متأكد إن هي اتفتشت. يبقى عاملين لنا كمين ولاد الكلب. وجابونا هنا ومستنيين يصطادونا في أي لحظة. يصطادونا إزاي؟ لو بعتوا لنا بتوع الهجرة، احنا باسبورتاتنا وورقنا كله سليم. ولو على التهريب احنا مش داخلين بحاجة أصلا. الشقة دي مش أمان، والحاجة ممكن تكون موجودة في أي حتة. تعال نفتش الشقة دي، يلا. أنسة شيماء، أنسة شيماء، في حاجه يا نحله؟ هيخطبك ولا بيستعمل؟ هو مين ده يا نحله؟ اللي كان ماشي معاكي كان ماسك ايدك. يا نحله انت أنا بخاف عليكي، والله العظيم بخاف عليكي. مش عايز أي حاجة وحشة تحصل لك، صدقيني. نحله انت عارف ان انا بستجدعك واعتبرك زي دياب اخويا، مش كده؟ بس أنا كنت بعتبرك حاجة أكبر من كده بكتير. بصي، على العموم ربنا يسعدك وأنا فرحان إن شاء الله، بس هو يكون عارف قيمة الحاجة اللي معاه. نحله هو انت قلت لحد؟ مفيش يا شيماء، أنا نحل هفضل جدع قصادك طول عمري، ما تخافيش. يا اهلا وسهلا. قلت لي بقى اسمك ايه؟ سيد يا باشا. عاشت الاسامي يا ابو السيد. بس تصدق يا اخي سبحان الله، فيك من الرايق شبه كبير قوي. امال يا باشا، مش اخوات ورابعين على بعض؟ وعلى كده بقى بتشتغل ايه يا ابو السيد؟ انا بيزنس مان، عملت لي قرشين كده بره وجاي اشغلهم في البلد. شغل شمال طبعا مع اخوك. ما انتوا راضيين مع بعض. لا يا باشا، انا والرايق شغالين يمين في يمين، والعوق ملناش فيه الا اللي يعوق معانا. طب صح كده يا ابو السيد برضه؟ يعني هو يسافر بالسلامه وانت تيجي من السفر ولا حد يدينا خبر؟ ايه يا عم؟ ده احنا نعمل معاك الواجب، حبايبنا كتير برضه في المطار. تسلم يا باشا، واحنا حبايبنا برضه في المطار. بس صدق الرايق عمل خير بسفره اليومين دول، يعني عشان يومين قلق كده ويخلي مسؤوليته برضه. من ايه لا مؤاخذه يا باشا؟ من حاجات كتير طبعا. ما انت خواجه بقى وما تعرفش السيرك اللي بيحصل في يومين الانتخابات هنا. ربنا يسويها يا باشا. ماشي يا سيدي، ادينا اتعرفنا على بعض يا سيدي، واكيد اشوفك تاني. اكيد يا باشا. طب انا عايزك كده ان شاء الله اول ما الرايق يجي بالسلامه تبلغه اللي عايزه. ماشي يا باشا، بالاذن. طب السيدي، الحمد لله على السلامه.
What's the problem? What's the problem? What's the problem? What are you looking for? Excuse me. احم ايه يا عم؟ عمال اقول لك احم ايه واتس رونج؟ وات ار يو دوينج؟ وات ار يو دوينج؟ بعمل زي ما بيعمل الناس، اترجمها لك ازاي دي؟ في ايه؟ مفيش حاجه. طب اهدى بس، كالم.